D'accord. يلا ناخذ كاو جسمين في سي بروتوكول ديال المينيت 376 صحات الفيزيك عندك ليكزارسيس ياك 376 يلا شي واحد يقرا لنا يلا سير اميدو قرا لنا Faudrait peut-être comment à réaliser aujourd'hui 2017, 2017, لي زوبيراسيون في لون فوالا فاش كنسميو انه لونتربريز راه حيت قلتو عليه ديك النهار قلتو لي كيفاش نفرقو باش عرفنا بلي انه هما ديال لي زونكيزمون هما ديال لي زاشا وديال لي ريكوبيراسيون ديال سير شارج ريكوبيرابل سير شارج قلنا ودي فاش كنسميو لونتربريز هي اللي دارت رياليزاسيون يعني لنا راه غادي يكونوا دي زونكيسمون هذه الاولى ياك ثاني حاجه ملي غتشوفوا الطابلو ديال لي زوبيراسيون غتلاحظوا واحد الحاجه عندك اوبيراسيون دارت واش عندك اوبجي فاكتور من غير قبل ديسبوزيتيف انكيسمون اون فوا يشوف هذيك انكيسمون يعني ديك تي في اللي غنحسب تي في فاكتور فاش تسمع انكيسمون فونت هذه تي في فاكتور ملي غادي نمشيو للثانيه بور كالكولي تي في ديريكتيف هنا عطاها ليا كل ما عطاها ليا غادي نشوف شي حاجه اخرى باين هذه يعني ك اون جينيرال حنا شنو الهدف ديالنا ديما نوصلوا لهذه شكون هي تي في دي اللي هي تي في فاكتوري مون تي في ريكوبير حنا كنشوفوا غير لحد هادشي اللي قرينا تي في فاكتوري على لي فونت تي في ريكوبيرابل سواء على لي زاشا اللي هما لي شارج سواء على لي زاكيزيسيون اللي هما لي زيموبيليزاسيون وغادي نقراو عاوتاني موان كريدي دو تي في وغادي نقراو عاوتاني بلوس ولا موان لي ريغولاريزاسيون غادي نشوفهم شي حاجه سهله صافي دونك اول حاجه انا باغي نحسب تي في فاكتور غادي ندير واحد الطابلو باش نقدر نحسب هنا غتكون لا دات مثلا ديال لوبيراسيون ولا النيميرو ديالها على حساب ها لوبيراسيون الرقم ديالها لا دات فوقها شدات وخصني اول حاجه نسيبلي ولا نديتيرميني لو موان كونسيرني اللي انا خدام فيه اش قال لي هنا في ليكزارسيس لونتربريز كومون ا رياليزي اون جويي 2017 فاش كنقولوا جويي 2017 فاش يعني دابا انا باغي نحسب تي في فاكتور ديال لي فونت وانا في جويي شنو هما الحوايج اللي خصني ننتبه لهم يعني لي كونديسيون باش نقولوا راه تي في اي فاكتور يعني غادي تفاكتوريني حتى لا دات يعني تكون لونكيسمون في هذاك لو موانيت وشنو ثاني يكون البيمون جيستيفي يعني ما يكونش شي ديفو د فاكتور بعض المرات واخا يكون لونكيسمون ولكن كيكون الديفو ديال الفاكتور ما كاينش بيس جيستيفيكاتيف شنو ثاني وتكون هذيك لوبيراسيون اورينت vers l'exploitation de l'entreprise ou l'activité de l'entreprise ou تكون داخله في لو شون دابليكاسيون دو تي في يعني امبوزابل نقدر نديتيرميني لو شون ديالها نبداو بالاولى اوبيراسيون واحد جوج واحد لونكيسمون 36 درهم الفاكتور نيميرو 1201 شيك دي ميم جور شنو هما باش نقدر انا نقول نحسب ليها ولا ما نحسبش ليها هي علاش دابا انت قلتي غنحسبوا عطيني لي زارغيومون ديالك حيت تخلصات في نفس اول حاجه تخلصات في نفس النهار فين حتى داك النهار اللي هو جوج سبعه وحنا نيت خدامين في لي فاكتور ديال لو موا جويي اللي هو لو موا 7 لوبيراسيون واحد لا دات ديالها جوج سبعه فاش دارت قال لي ودي راه اش فاكتور فاش كنقول فاكتور يعني شنو دار هو فونت واحد فاكتور ديما كيديرها بما انه فاكتور نيميرو 1201 هو راه موالف كيدير هاد لي فاكتور يعني داخله في لو سيكل دو ليكسبلوطاسيون دو لونتربريز اذا غادي نكتب ليها التاليه ديالها مع اش لوبسيرفاسيون غادي نكتبوها هي شحال مونطون تي تي سي 36000 قلنا باش نمشيو من تي تي سي لورطاكس شنو كنديرو؟ كنقسمو على واحد زائد لوطو
ماشي بالضروره 1.2 صافي نعقلوا عليها حيت بعض المرات كيكون عندنا 10% وكنغلطوا كنقسموا على 1.2 ديما من تي تي سي بغيت لور طاكس خاصني نشد هاد تي تي سي نقسمو على 1 زائد لوطو حيت لوطو غيكون هو بورسونتاج كان 20% يعني يكون 1.2 كان 14 يكون 1.14 وهكا غادي كان 1.07 حيت دابا 7% قسميها على 100 هي الاولى عطاك 0.07 عاد زيديها 1 وتولي 1.07 دونك هنا عندي لوطو ديال 7% غادي نقسم على 1.07 مزيان دونك هنا قلنا 36000 غنقسم على 1.2 شحال غادي 30000 هاد تي تي سي 36000 لور طاكس 30000 بغيت نحسب تي في جوج طرق قلنا يا اما تي تي سي ناقص لور طاكس ولا لور طاكس نضربو في لوطو دو تي في مزيانه معاك واخا دابا هاد حنا باش عرفناه كنقولوا راه تي تي سي نورمالمون هو المونطون اون طاكس تي في ديالو الوغ الا انا عندي تي تي سي وعندي لور طاكس خاصني غير تي في هذا ناقص هذا يعطيني تي في ولا اش ملي كيكون عندي لور طاكس كنضربو في لوطو كيعطيني مباشره تي في جوج طرق باش نحسب تي في يا اما لور طاكس نضربو في لوطو يا اما تي تي سي كناخذ لور طاكس زائد تي في واللي عندي مجهول غنقص الاخر منه واضح شحال دابا تي في هنا 6000 شنو لوبسيرفاسيون نقدر نقول يعني الشيك دو ميم جور ولا لونكيسمون دي ميموار وراه كاع اصلا هو وضحها لك شيك دو ميم جور يعني راه في هذيك البلاصه غادي يكون لونكيسمون حيت شوف معايا كاين عندنا 4 ديال لي موين دو بيريومون كاين يا اما بحال هكا شيك يا اما اون اسبيس يا اما باغ افي يا اما سوسيتي فاكتوراج كيقول لك الا كان شيك خاص يكون لونكيسمون يعني ما يكونش غير الغميز يعني ماشي انا غير قال لك راه مشيت دفعت الشيك لابونك صافي نقول ليه راه كاين لونكيسمون لا حتى يكون لانسكريبسيون في الكونت بونكير ديالو ملي يقول لي افي كنقولوا باغ لاكسبتاسيون يعني يكون اكسبتي هو هذاك ليفي فاش كنقول اون اسبيس هذيك راه باينه يعني هو هذا هو كاع اللي كيعترف به لونكيسمون يعني راه الفلوس بالنسبه اللي بقى هي سوسيتي فاكتوراج شنو هي سوسيتي فاكتوراج هي مثلا بعض المرات كيكونوا مثلا اللي بواحد لونتربريز عندها دي فاكتور ياك ومازال ما تخلصت فيهم وباش ما تحل هي في واحد الديكلاراسيون مثلا جيديسيير مع هذوك لي كليون كيصروا معاهم وهي خاصها الفلوس في هذيك الوقيته كتشد هذيك لي فاكتور كتمشي تبيعهم لواحد السوسيتي سميها سوسيتي فاكتوراسيون كتسمى فاكتوراج اش كدير هذيك السوسيتي فاكتوراج مثلا المونطون ديال الفاكتور 1000 درهم هي راه ما غاتعطيش 1000 درهم لونتربريز علاش ما عطاتهاش 1000 درهم حيت قدمت ليها واحد السيرفيس انها عطاتها الفلوس اللي ما قدرش الكليون يخلصهم ليها في هذاك الوقت عطاتها مثلا عطاتها 1000 درهم يعني عطاتها 900 درهم و100 درهم سيرفيس ديالها وغتولي شكون دابا اللي غتولي غولاسيون واش لونتربريز كليون ولا سوسيتي فاكتوراج كليون غتولي سوسيتي فاكتوراج كليون هو اللي دابا غادي يولي بيناتهم مصادعين اللي مهم عندنا هنا اون فوا سوسيتي ديال فاكتوراج خلصات لونتربريز اذا هذاك اونكيسمون افيكتيف اذا تما غادي خاصني نديكلاري اش تي في فاكتوري حيت عندي لي زونكيسمون هذه من جهه نمشيو دابا جوج لوبيراسيون جوج اش فيها دارت 8 7 المونطون ديالها 45000 درهم الفاكتور نيميرو 1202 تريت و 15 سبتمبر ما غنحسبوهاش علاش حيت ما كاينش لونكيسمون حيت هذا افي هذا تريت افي دو كوميرس و لي شيونس فين دا لي شيونس حنا دابا لي شيونس لي شيونس اش حتى لاش حتى 15 لو موا 9 كاين لي شيونس هذيك الوقيته تخلص في هذاك الشهر واخا ولكن حنا لي شيونس حتى الشهر الاخر
ثلاثة. يعني ما غندير والو، ما غنديكلاريش تيفيا، حيت انا شنو كيهمني نحسب تيفيا اكزيجيبل اللي هي تيفيا فاكتور. ثلاثة 10 7 فاش درت هاد لوبيراسيون قال لي كنت داير راه المونطون ديال لي زونكيسمون هو 52000 و 800 52800. هاد المونطون ديال لونكيسمون 52800 و 800 عبارة عن اش؟ افونس سور كوموند ا ليفري اون سبتمبر. دابا لافونس تخلصت فيه على واحد السلعة ما غادي نصيفطها حتى شهر 9. دابا هاد لافونس اللي دخل ليا فيرمون ايون في لوبجي دان افي دو كريدي 26 شهر 7. ياك شنو فهمت؟ دابا افونس باينه تصبير، انا خديت واحد التصبير ياك على اش؟ على واحد السلعه اللي ما غاديش نبيعها ليه ولا نصيفطها ليه حتى شهر 9. يعني هادشي داخل في نطاق الامبوزابل ياك، ولكن نقرا لوبسيرفاسيون اللي عطينا ولا لي موداليتي دو بايمون حيت مهمين. قال لك راه هاد الفيرمون اللي دار ايون في لوبجي دان افي دو كريدي 26 7 غيدخل فيهم. علاش؟ حيت كاين افي دو كريدي. شنو كتعني افي دو كريدي؟ فلوس دخلوا. شتي ملي لا بنك كتصيفط لك واحد الورقه فيها افي دو ديبي يعني الفلوس خرجوا، الفلوس خرجوا، كاين شي غوتخي، كاين شي بريليفمون. ولكن فاش نسمع افي دو كريدي 26 7 يعني الفلوس غتدخلوا. هذاك لافونس اللي هو نورمالمون فين تا دار 10 7 هضروا عليه قالوا بانه غيعطي افونس، ولكن هذاك الافونس فين تدفيرسا حتى 26 7 وحنا فين كاينين؟ كاين 7 نيس. اذا نحسبوا ولا ما نحسبوش ما كيهمنيش انه السلعه ما غنصيفطها حتى شهر 9. شنو اللي كيهمني انا؟ لونكيسمون. واضح؟ اذا هذه غنحسبوا ليها نورطات شحال؟ إذا المونطون ديال تيفيا 8800 حيت ديما خدامين هنايا بلوطون نورمال 20%. اش غنديرو هنايا؟ افي دو كريدي في 26 7 باش نبين ليه بانه راه كاين في هذاك الشهر. 4 11 7 69 l'encaissement des 69 facture numéro 1203 50% chèque du même jour 50% traite de 30 jours. شحال نحسبو؟ النص. يعني n'a pas le droit de déclarer لا موتي. علاش؟ حيت ما غاديش تونكيسا في هذاك الشهر، غتونكيسا حتى من هنا 30 يوم شهر 8 صافي. يعني 11 7 عندي لوبيراسيون قال لك 60000 لا غير تي تي سي 60000 ولكن ها 50% هو اللي تخلص يعني غير 30 اللي عندي كار 30. لور تاكس شحال؟ قسمت على 5 جوج 29000. اذا تيفيا هي 5000. في لوبسيرفاسيون غندير ليه 50% هي اللي اونكيسي. راه مكتوبه شيك دو ميم جور. ها؟ مكتوبه 50% شيك دو ميم جور و 50% باغ تريت حتى ل 30 يوم. حنا خدامين في اونكيسمون. كنبع 5 مثلا درنا ديك 50 اللي بقات دخلت في لون المجموعة شحال ديالها؟ داخله حيت فلوس كاينين دار معها تخيط ولكن ماشي لو ميم جور. واحد ديال 10 ايام ولا هكا ميم جور لا ما محتاجاش تخيط. ولكن قلتي لنا دخلت في لونكيسمون ما كنحسبوهاش ملي ما كيكونش لونكيسمون في هذاك الشهر. اللي كنشوفو ديما لي شيونس. دابا كون كنا في ديبي شتي هذاك لي شيونس ديالو لو موا تسعود في الديبي غايدخل. واش فهمتي الفرق دابا؟ حنا كنشوفو لي شيونس. دابا لي شيونس ديال هذاك دخلت في نفس الشهر دخلت كتحسب في لونكيسمون الا غيتخلص. وفي الديبي كيتحسب سواء في هذاك الشهر سواء ماشي في هذاك الشهر. هذا هو الفرق بيناتهم.
5 ياك. avoir sur facture d'achat réglée en mail. chèque ديميو 20%. شوف هنا من هنا. عندنا بعدا اش 15 7 شحال ديال الفلوس دخلوا 17400 فلوس دخلوا ليا. دابا انا ما عنديش باش ما عنديش مشكل على الفاكتور تكون في ماي ولا تكون في جونفي ولا تكون واش عندي لونكيسمون دابا ديال 14400 وشي حاجه اللي هي امبوزابل داخله في تي في غادي نديكلاريها غنحط ليه لو طاك شحال 12000 2400 شيك صافي. ستة ربعة وعشرين فاكتور نيميرو 1204 فيرمون اون سيمين بلو تار. اش كاين؟ شنو ندير في هادي يا محمد؟ شوفها مزيان. ستة قال لك فاكتور 24000 24 درهم على واحد فاكتور 1204 يعني هذا راه امبوزابل على التيفيا حيت ملي وصلت لونتربريز واحد العدد ديال لي فاكتور 1204 اذا شحال اللي كدير الديما لي على الاكتيفيتي دو لونتربريز. بون هاد الفونت اللي درت دخلات منه 24 درهم. قال لك الفيرمون ديال هذوك الفلوس من هنا واحد السيمانه على الاقل غادي يكون لونكيسمون يعني هاد من هنا لسيمانه واش فات شهر 7 ولا كاين شهر 7 كاين شهر 7 اذا نديكلاري الحمد لله نديكلاري 16 7 24000 لور طاكس 20000 تلفي 4000 ديما قلنا كنقسم على 5 رجل حيت لوطو نورمال وبنيت عندنا لونكيسمون une semaine au plus tard. سبعة ثمنطاش سبعة يلا هند شوف معايا قال لك اسيدي هو كاين لونكيسمون ديال 72000 منين جا دو ريدوفونس دو بروفي ديال سوسيتي ايفوريان اش كنعنيو بها اي نسبة لكوت ديفور ياك محمد نعم انت انت اللي كنتي كتسيرفونس لنا هذيك لي ريدوفونس فوالا هذه شنو هما الريدوفونس بعدا قلنا ريدوفونس بحال المونطون دو لوكاسيون كتعطى لك بحال انويتي كتعطى لك من شهر لشهر ولا حتى في الثمن كنقول له ريدوفونس يعني كيبقى يعطيها لك هذيك ريدوفونس كيختلف على حساب واش ريدوفونس سيغ ايموبيليزاسيون ولا ريدوفونس سيغ بروفي. حنا هنا ريدوفونس سيغ بروفي. شنو معنى ريدوفونس سيغ بروفي؟ براءة الاختراع. انا شركه في المغرب كان مثلا الشركه الاصل لو سياج هنا كاين في المغرب باش واحد الشركه تحل في كوت ديفوار خاصها الا بغات تحل وتبيع لي ميم برودوي ديالي وكذا وكذا خاصها تكري عندي براءة الاختراع وكل شهر كتصيفط لي واحد لاصون بحال الا كاري عندي هي مشروع فكره. هذيك الفكره اللي داير هنايا راه الا دارها شي واحد وما عندوش ريدوفونس سيغ بروفي كيتعاقب قانونيا يعني هوايا راه داير مع القانون كاري عنده هذاك المشروع. هذوك لي ريدوفونس منين جايين؟ هو بحال الا داير بحال الا اش بحال شنو كيدير بحال الا كيدير ليكسبورطاسيون حيت هو عاطيه انه يولي يبيع لي برودوي ديالو على برا. واش قلنا على شي حاجه اللي متعلقه بالاكسبورطاسيون اكزونوري افيك دروا دو ديليكسيون ما نديكلاراش عليها تيفيا
فهمتي؟ ريدوفونس سير بروفي انا في المغرب كندير لي زاكتيفيتي في المغرب وهذاك اللي كيعطيني الفلوس كاين في برا. علاش كيعطيني الفلوس؟ حيت انا عاطيه البروفي ديالي يعني صيفطت له، ملي كنصيفط له دونك راه بحال اكسبورتاسيون. الوغ حنا اش قلنا على لي زيكسبورتاسيون؟ exonéré avec droit de déduction. وما غنحسب لا تاكسي لا طاكس لا والو. واضح؟ ثمانية. خمسة وعشرين سبعة. قال لك 15 فاكتور نيميرو 1205 اسبيس. ها داخله عادي قلنا ودي راه هذاك الشيء ديال الاسبيس راه في زاشا صافي. غنعاود نشرح ديال الاسبيس ملي نوصلوا شي ريغلومون اسبيس هنا ديال زاشا نشرح لك القاعده واحده اللي كاينه. اما لي فونت ما فيها والو. عندي اونكيسمون اون اسبيس ما كيهمنيش انا اللي اونكيسمون عندي فلوس. واش المهم انه هذيك فاكتور عندها النيميرو 1206 يعني شي حاجه كنديرها بالاكتيفيتي ديما دونك راها امبوزابل وغنحسب ليها شحال 100 درهم. لا 15 درهم 12500 لو طاكس دونك 2500 درهم. هذه قلنا يعني لونكيسمون عطاه لي كي داير اسبيس le même mois. Ça va? Hein? ما كنشوف بيه. سير. شفت لك كيدير. يلا 30 7 9 هاد الاوبيراسيون ديال 30 7 شنقولوا عليها؟ قراوها بعدا. ساقا Chèque remis à la banque le même jour, encaissement privé les deux. دابا نورمالمون فاكتور نيميرو 2206 يعني شي حاجه كدير لاكتيفيتي دو لونتربريز ديما امبوزابل دو تي في مي الكونديسيون خاص يكون لونكيسمون. اش قال لك؟ قال لك ودي انه راه شيك رومي على لا بونك لو ميم جور يعني في 30 ساعه راه دينا الشيك لا بونك ولكن اش قالوا لنا؟ لونكيسمون بريفي لو 2 8 تاع شهر 8 انا خدام شهر 7 هذا في لو ريجيم لونكيسمون. ريجيم ديبي واش كاين الفاكتور؟ ما كيهمنيش فوقاش يتخلص. فهمتوا دابا الفرق بين الديبي ولونكيسمون؟ بدا كيبان ياك بحال هاد لي زوبيراسيون هما اللي كيعطوك الفرق. كيقول لك دابا راه فاكتور بما انه قال فاكتور نيميرو كذا كذا اذا لو في ديال الفاكتوراسيون كاين. حنا حيت قلنا في تيفيا على اكزيجيبل في لو ريجيم دي ديبي لو تيفيا اكزيجيبل او نيفو ريجيم ديبي لا فاكتوراسيون ملي تكون فاكتوراسيون و تيفيا اكزيجيبل في لونكيسمون ملي يكون لونكيسمون. واش كاين شي فرق في تيفيا ريكوبيرا؟ لا تيفيا بايي هي اللي كتديكلارا. هنا تيفيا بايي هي اللي كتديكلارا كوحده اللي هي واحد دابا لو في جينيراتور مثلا. دونك هادي ما غنديرو والو. علاش؟ حيت قلنا ودي لونكيسمون بريفيو تاع علاش حتى لو 2 8 10 قال لك سيدي 10 30 7 100,000 درهم 100,000 درهم versement en compte bancaire versement effectué par un associé et inscrit de son compte courant. يلا شكون يشرح معايا؟ ها؟ قديتي؟
حيت اصلا عندنا كونت بانكير ماشي يعني ريكيبيرابل ماشي فاكتور. علاش ريكيبيرابل؟ هذا راه فيرسمون اون كونت بانكير. اور شون. علاش اور شون؟ علاش اور شون؟ حيت اسوسي هو اللي علاش ماشي ما كيهمناش. انا نشرح لك علاش. لي زوبيراسيون دو كريدي اللي كدير لونتربريز اور شون. نشرح لك بحال باش نفهموا لوبيراسيون. قال لك فيرسمون effectué par un associé et inscrit de son compte courant. فاش كنسمعوا الكونت كورون بانه لونتربريز ديجا سلفات لاسوسيتي ديالها. قريتوها في كونت سوسيتي. كونت كورون داسوسيي. فاش كنقول لك كونت كورون داسوسيي بانه لونتربريز هي اللي كتسلف لي زاسوسيي ديالها. ياك في 30/7 هاد الفيرسمون اون كونت بانكير ديال الشركه جا مناش افيكتي باغ واحد لاسوسيي اللي هو ديجا كان انسكري فاش في هاد الكونت كورون لاسوسيي يعني هي كتسلفها. هاد لي زوبيراسيون دو كريدي اللي كدير لونتربريز مع لي زاسوسيي ديالها سو سون لي زوبيراسيون اللي هما عندهم ان كاركتير سيفير دونك اور شون دابليكاسيون دو تي في اللي معقول يعني في لوبجي غندير لي بحال هكا لي زوبيراسيون دو كريدي hors champ de TV. يعني ما غنحسبش عليهم اكتيفيتي سيفي. اي حيت عندها كاركتير سيفيل. ماشي كاركتير كوميرسيال ولا اندستريال ولا بروفيسيون ليبرال ولا شي بريستاسيون سيرفيس. هذه بحال الا قضيت لك غرض وصافي. شنو اللي كترجع ليا؟ لي زانتيري. هادوك لي زانتيري نهضروا عليهم في لياس. ولا هاد كونت كوموند اسوسيي. نهضروا عليه في لياس مزيان. كيتسموا كي دانتي؟ ها؟ كيتسموا؟ برودوي فينونسيي. لا ماشي سميتها. Intérêt sur compte courant Ce sont des produits financiers وفينا غنوليو نهضروا واش نيت واش يعني برودوي امبوزابل ولا نو امبوزابل وشحال من حق لونتربريز ديكلاري هذوك لي زانتيري. يلا فين وصلنا 11 ياك 11/30 7 حتى هي راه شحال معنا طويل 65 درهم. قال لك هذه 65 درهم مالها؟ لويي دو جوان. اول حاجه هي لويي دو جوان يعني ما دخلش باش لا بلاش صبر يقدر يكون لويي دو جوان ولكن الا كاين لونكيسمون شهر 7 راه داخل حيت قلنا كيهمنا لونكيسمون ولكن هنا فين المشكل؟ لويي دو جوان دان ابارتمون عفوا à usage d'habitation. Virement portant en date la valeur 31/7. هذه ندخلوها ولا ما ندخلوهاش؟ علاش؟ حيت عندها كاركتير سيفير دون اور شون دابليكاسيون. كون كانت لوكاسيون ا usage كوميرسيال غادي ندخلوها. صافي؟ Location à usage d'habitation. قلنا كاركتر سيفيل دونك راها اور شون دو تيلفزيون ما غنحسبش ليها تيلفي. اخر حاجه اسكونت بانكار 44108 اسكونت بانكار اسكونت دو لا تريت ا échéance de 15 سنه. شنو ندير فيها؟ لا ماشي قضيه ما تخلصش فيها. عرفتي شنو هو ليسكونت بعدا؟ ليسكونت هو السيسيون ديال تريت ولا افي ا لا بانك افون ليشيونس. دابا فاش كندير اسكونت بانكار يعني كنعطيه واحد ليفي نتخلص فيه واخا هو التاريخ ديالو مازال ما وصل ليه ليشيونس غير كنعقل عليها. اسكونت حتى هو عنده كاركتر سيفيل صافي. عقلوا عليها من لي زيليمون اللي بحال ايزاج دابيتاسيون ولا لي زوبيراسيون دو كريدي. اش قلنا ديك الساعه؟ قلنا فاش بدينا كنديروا الريزومي ديال الفيسكاليتي وكنديروا هكا لي اور شون كذا وكذا كيكون في لي زيكزيرسيس غادي يبانوا حوايج جداد عاد نوليو نردوهم في لو شون دابليكاسيون. فاش تسمع ايزاج دابيتاسيون سيفيل كوميرسيال امبوزابل لي زوبيراسيون دو كريدي اور شون لي زاكت ميديكو اكزونوري. هادو لي زيسكونت حتى هما عندهم كاركتر سيفيل اسكونت. ديما فيما نشوفو اسكونت دابليكاسيون
حتى هي سي في. ما كيهمناش ليشونس ديالها. لا حيت اصلا راه ليسكونت شنو هو راه قلنا انت راه غادي تخلصك لا بونك في هذيك الوقيته، هو هضر لك غير على ليشيونس ديال هذيك التريت. نورمالمون دابا التريت فين انت غتخلص حتى 15 9 هو فين تشد الفلوس، هو راه شاد الفلوس غير 31/7. هذاك هو لو في ديال ليسكونت. فاش كنسكونتي لا بونك اش كدير لا بونك كتشوف هذاك التريت واش مناسبها واش هو هذاك، كتحسب لي زانتيغي عليك، كتحسب عليك سيرفيس بونكار وكتقول لك هاد الفلوس اللي غادي نخلصك بحال ديال الفاكتورات. الا كانت لي فيها 20 درهم غتعطيك هي غير 18 درهم. كتقول لك علاش؟ حيت تقول لك انا عطيتك سيرفيس انت نورمالمون ما غتخلص فيها حتى شهر 9 وانا وجدت لك الفلوس شهرين قبل، دونك خاصني نقطع لي سيرفيس اللي هما لي زاجيو لي سيرفيس بونكار و لي زانتيغي ديال لاسكونت. هادشي قلنا عنده كاركتير سيرفيس. دونك صافي سالينا شنو كيهمنا حنايا؟ هاي تيفيا فاكتور. يلا جمعوا 28 في 700. متأكدة؟ لا 22 في 700. كيرجع 88 زيد 88 نحسبوا صحيح كاع. نسيبو خطأ كالكيلو. يقدر يكون خطأ صحيح. ولكن حسبتها بكارت يلا شحال 28 زيد نعاودو. تيفيا فاكتور 28 و 700. لا غندير لها لوميزيسيون باش نحطها في صافي هي هذيك باش نحطها في الجيب. ياك مزيان دابا ياك لا كتبان فيها. ليش هو اللي يطلبو؟ ها ما كيوصلهاش. العام فايت وصل غير دار ليا دار غير حتى التريتمون سالاري صافي غير ليا لامبوسيون سالير ما دارش دوك اليوم كاملين وجا في تحاوي عاد قراهم هذيك ديال سالاري وخرا الاخرين كاملين. هذا العام ما عرفتش واش تحاول يجي ولا لا محال حيت كان كيقرا في اليونيفرسيتي ما بقاش حيت ديك لوديت خاصها تكون نورمالمون ماشي هو كيقرا اليوم كيما هذا اللي فيه كاملة تيجي. ها كاملة تيجي. زين دابا كاين هادي. واه كدار به الضو ولا؟ دار به الضو. دابا يلا سالي تصارك علاش؟ عطاك شنو عطاك؟
يا دابا حنا غنتحل تيفيا الكتب ولا هي الكتب. Bien. Pour calculer la TVA déductible, on vous communique le dossier comportant les paiements. Les paiements, donc, TVA déductible. Les paiements sur الجواب الأول 13 يعني الكمالة ديال الموند 6 16 7 عفوا بغيت نقول لوبيراسيون 16 اللي كانت في 1 7 عطاني المونطون اور تاكس نيشان 150,000 درهم ديال ديال لي مارشانديز شيك 15 7 داخل علاش؟ حيت هذيك المارشانديز راه داخله في لاكتيفيتي ديال لونتربريز الوغ هي امبوزابل دونك عندي لو دروا ديال انني ريكيبيري تي في دونك مارشانديز المونطون اون تاكس هو 150,000 غادي نضربها بشحال؟ 20% اللي هي شحال؟ 30,000 3000 وكان ولا 150,000 هاد ديالك 150,000 يعني 30,000 شاك كنت كاين 15 7 يعني هذاك لو موانيش 3 7 لو مونطون 2000 اونورير افوكا شيك 25 7 شنو معنى شيك لي زونورير ديال لي زافوكا؟ ايوا قبل اي مثلا كانت ليتيج ولا شي حاجه ولا شي بروبليم التعب ديال هذيك لافوكا يعني راه هما امبوزابل داخلين في لو شون دابليكاسيون ديال تي في يعني من حقي انا كونتربريز انا يعني شارج ديديكتيف من حقي نسترجع عليهم تي في ولكن بلوطو ديال 10%. عندي لوبيراسيون 14 في 3 7 شكون اللي عندي لي زونورير ديال لافوكا شحال؟ يعني غندير لوطو 10% لو مونطون 2000 اور تاكس 10% شحال؟ هي 200 وهنا عندي شيك 25 7 يعني في هذاك لومونيتي خاصني ديما نرجع لي كونديسيون كامل امبوزابل وانها راها تونكيساج 15 نعم لا كلشي لي مونطون تاع اور تاكس 15 كانت لوبيراسيون 6 7 ديالاش قال لك دابا راه داروا لاشا ديال لي فورنيتور دو بيرو والبايمون اون اسبيس لو ميم جور هاكا دابا عندي لي فورنيتور دو بيرو تخلصوا يعني هذا اشا ماشي فيسبوك هذا فورنيتور دو بيرو لي زاشا تخلصوا اون اسبيس شحال المونطون 9800 او تاكس اش قلنا حنا كنديرو خاصني سولون لا لوا ديال الفيسكاليتي خصني نقارنها مع 10,000 تي تي سي هذه غنحولها تي تي سي يعني غنضربها فاش 1.2 شحال كتساوي 11,800 جو بونس يا 11,760 قلت 40 درهم 11,760 تي سي اش قلنا على لي زاشا اون اسبيس من عندي لو دروا دو ديدوي ولا عندي الحق انني ريكيبيري تي في من 10,000 فقط في النهار. هذا اللي كنا كنهضروا على النهار يعني علاش كنهضروا على النهار يعني ما كنهضروش على لو موا ما كنهضروش على انه خلص لونسومبل دي فاكتور اللي متعلقين بواحد المكان هذا واحد باغ جور با فورنيسور هذا 10,000 درهم خلصها في واحد النهار دونك غنخدموا ب 10,000 درهم اش قلنا هذا المونطون اللي خلص 9,800 تي تي سي شحال هو نورمالمون 11,760 كبر من البلافون اللي هو 10,000
TTC. Alors, TVA récupérable sur achat ديال هاد لي فورنيتور بيرو شحال هو؟ واش نحسب على المونطون اور تاكس ولا المونطون عفوا واش نحسب على المونطون الاول اللي هو خلص افيكتيفمون يعني 11760 ولا نحسب على 10000 حيت فات البلافون ولكن 10000 غندير ليها نقسم على 1.2 جردها اور تاكس حيت حنا كنحسبوا الديفيا على لور تاكس 6000 ونضربها في 20% هذا عطيني 1666.67 حنا غادي نماجورو نديرو 1667 باش نحيد الفاصل جو بونس كلاع ها الباقي شنو الباقي n'a pas le droit de récupérer دابا نورمالمون شحال هو فاش ضاع كون بتحسبي ليه انت اش غدير ليه غتشد 11760 غتقسميها لربع تعطيك شحال 9000% وغضربها 0.2 ديرو كاع شحال 360 شحال 760 2860 1960. 1960 شوفي شحال كان غير كيبير ديال تي في 1960 ولكن باش يتعلم المره الجايه ما يتعاملش اون اسبيس الدوله دارت هذا القانون انه انفو يكون لو بلافون تي تي سي ديال البيمون اون اسبيس فات 10000 درهم تي تي سي اون اسبيس باغ جور الا كنا خدامين باغ جور الا كنا خدامين باغ مون كنقارن مع 100000 اون فوا فات 10000 اش غندير كنقول ليه ما بقاش عنده الحق يسترجع تي في على هذا المونطون يسترجع تي في غير على هذا المونطون يعني بدل ما يسترجع 1960 غادي يرد هو شحال غير 1667 يعني هو اللي هو اللي ضايع ورد داكشي اللي بغات باش المره الجايه ما يتعاملش بالفلوس ما يتعاملش اون اسبيس دونك شحال المونطون نورمالمون يعني 89 نورمالمون هو شحال فورنيتور ديالو غير فورنيتور ديالو لا طاكس ما غاديش ما نحسبوش على 9800 غادي نقولوا 9800 دير 10000 ولا غندير 10000 نقسمها على 1.2 حيت نتوما دابا راه عارفين هنا ديروها هنا غتقولوا ديرها سيبيريور 10000 درهم تي تي سي والتي في شحال 1600 67 راه ماجوريت راه هي 1660 فاصلة 67 هي صافي انا كيهمني هاد التيفي راه غنحسب صافي لي زوط مزيان 16 هاد القاعده تضغط صافي البيمون اسبيس في حدود 10000 في لي زاشا فقط الا كان اقل من 10000 نحسبها كامله كانت ان فوا كبر من 10000 تي تي سي غنحسب غير على 10000 حاجه اخرى لي فخي لي فخي ديال ليميسيون والريسبسيون فين عرفت سمعتها؟ ولي زاشا ديال ديكار اي نون ريكوبيرابل علاش مثلا نقول لك فري ديميسيون دار واحد فري دو ديبلاسمون خلصوا واحد سميتو لي فري دو ريسبسيون انا نشرح الاولى لي ميسيون مثلا واحد دار ديبلاسمون باش يمشي واحد الميسيون على حساب لونتربريز هذيك التيفي نورمالمون حيت كنقولوا شكون هو الكونسوماتور فينا هو الكليون دابا الكليون ملي كيكونسومي هو الاخر كيكونسومي هذاك الشيء واش هو كيسترجع التيفي حنا ما كنسترجعوهاش لونتربريز بوحدها اللي عندها الحق علاش حيت هي ماشي كونسوماتور فينال واش علاش كترجع على لي ماتير بروميير وعلى لي زونور دافوكا على الفورنيتور البيرو حيت غتشدهم غتحولهم للبرودوي والبرودوي غتبيعو للكونسوماتور فينال اذا ما خصهاش تضيع في التيفي ديال لي زاشا الكونسوماتور فينال لا
بما انه هو اللي كونسومها الاخر صافي ما عندوش الحق انه لمن شكون اللي غادي يقول لي عطيني لمن غادي يقول الدوله عطيني التيفي على شي حاجه انا كونسوميتها. نفس الشيء في هاد لي فري دو ميسيون ريسبسيون لونتربريز هي اللي كتكونسومي. كنقولوا ريسبسيون دارت مثلا شي حاجه لي كليون بحال شي حفله صغيره وكذا داكشي ديال الاستقبال والريسبسيون ولا في شي ريونيون اي حاجه ولا ديك الفاكتور ديال بزاف كتكون هذيك ديال تريتور باش كيكون شي ريسبسيون ولا شي حاجه كيديكلاريو بانهم عندهم فاكتور دو تريتور. هاد الفاكتور دو تريتور لا في التيفيه لا في اليس ماشي شارج ديديكتيف وهنايا التيفي ديالها ماشي ديديكتيف يعني ما عنديش الحق انني نديكلاريها. صافي هاد الجوج ما كنديكلاروش احترموا النيشان. 16 فين تدرس 16 6 7 لا 10 7 تخيل الميسيون صافي غندير لها هكا نون ديدكتيبل ولا نون ريكوبيرابل. قال لي شي حاجه قول لي ثروم كود جينيرال دي زامبل فين خلعتي لقيتها مشيت حسبتيها لا ما كتحسبش حيت كاين داك لو في ديال الكونسوماسيون فينال ديال لونتربريز هي اللي كونسوماتها هي واش الاخرى كتبغي التوريزم. اييه هذيك اصلا يبسكريب دو دروا دو ريكوبيراسيون. نبدا نشوفوها دابا الفاكتور دو 17 فين خلصنا الفاكتور 15 7 يعني هذاك اليوم هذا 15 7 شحال خلصنا الفاكتور ديال دو اش قلنا على هذا 7% شحال المونطون 6842 فاش غنضربوا هاد 6842 7% شحال غتكون 1.07 لا صافي لا دير بالك راه فهمتك شنو تقول انت بتقول لي تي سي لور تاكس حنا راه عندي لور تاكس كنت غير تي في غنضربوا غير في لوطو دو تي في اي 0.07 شحال 478 دير مرة شحال 470 اش قلتي لها نسا؟ نعم شنو؟ ولكن راه ما غاديش تفوت ما فايتاش ضربيها في 1.7 عندنا الصح ردوا البال شحال؟ 1.7 اي 1.07 لا غير بغينا نتاكدوا من النسبه حيت ما شفناهاش. واش دابا النسبه ديال 7%؟ لا دابا هاد الفاكتور دو دارتو نسبيس حنا عندنا القانون ديال نسبيس ما خصهاش تحطها مع تي تي سي داكشي اللي دير ضربها في 1.07 باش تحولها تي تي سي ونقارنوها معاها. عندي 6000 وما غاديش تفوت 6000 وسي ديجا فاكتور قلتي فاكتور راه تيخصو لي فونت فين هي؟ لا دابا راه هذيك الفاكتور ديال الضوء اللي كتجي من ديال الناس سميتها فاكتور. سميتها اما الفاكتور الاخرى اللي كنهضر عليها ديال لي فونت هذيك في لونكيسمون اما هادو لي زاشا هادو راه معطيين لي بيمون سميتيها وتقدر تكون عاوتاني فاكتور ديال لي زاشا حتى حنا كنخلصوا لي فاكتور من الفورنيسور اش كيدير علينا راه كيفاكتوري علينا فيما انا كنعطي فاكتور لواحد اخر كيعطينا دي فاكتور غير زعما ملي هنا ما عطينا والو عطينا غير لي زونكيسمون يعني ملي كنشوف فاكتور كنعرف بانها فونت. هنا مثلا عطيني ديكيسمون ملي كنشوف فاكتور من غير الاوبر داكشي كنعرف بانه اشارج. لا ما فايتاش دونك راه عندي بدغوا ريكيبيري لا توتاليتي اي ما فايتاش ها يعني غنقول لا توتاليتي دو تيبي حيتاش صغر من 10000 تي تي سي هذا كنهضر على البيمون ان اسبيس. تمنطاش في 15 27 اش خلص الكتريسيتي
شحال لوطو هنا 1400 شيك دو ميم جور عادي 1400 شحال الشيك 8700 تي في يعني غادي نضربو 0.14 1218. هنا شيك كيسيون لا هي قلت هذا ليكزام ديال الاستاذ حبيب ما عرفتش شنو ليكزام ديال حبيب تحاوي لا قول لي راه كا 81 ديال الكور الميلي صفحه 376 19 درت في 20/7 اش كاين الغودوفونس ليزين ماشين بريليفمون بونكار في 20/7 شنو هي الغودوفونس ليزين سوغ ماشين هي كريدي باي لي موبيليزاسيون دو كريدي باي عرفت شنو هي موبيليزاسيون دو كريدي باي هي انه ما كيكونش عندي الاسم ما كنقدرش انني نشري شي ماشين ياك كنكريها ولكن اش افيك لوبسيون داشا لا فان ديال الكونطا نشريها بلا فالو ديالها شحال ولا كتسول في هذاك الاخر ديال الكونطا ما بغيتش نشريها كنرجعها لك المهم هذاك غودوفونس ليزين سور ماشين يعني هذيك الماشين نورمالمون فين غنستعملها في المشروع يعني لي اكتيفيتي دو لونتربريزون خاصني نديكلاري ليها من حقي نريكيبيري تي فيا ريكيبيرا بسيت موبيليزاسيون بلوطو ديال 20%. Oui. عندي سيدي الغودوفونس ليزين سور ماشين لوطو قلنا هو 20% يعني علاش غنديكلاري حيت كاين نورمالمون بريليفمون بونكير يعني فلوس تحيدو ليا في 20/7 يعني الريغلومون 20/7 وحيت الريغلومون على اش على واحد لاكيزيسيون lié à l'activité de l'entreprise. صافي ونحسب المونطون كونتاكت شحال عاطيني 60,000 ضربوا 0.2 شحال 20 درت في 20/7 هاد الغودوفونس هاد المرة على اش؟ على فواتور دو توريزم يعني نون ديديكتيف نون ديديكتيف يعني نون ريكوبيرابل غادي هضرنا على فواتور دو توريزم باين علاش؟ حيت عندها اش besoin personnel ماشي lié à l'activité de l'entreprise لا l'achat لا الغودوفونس واحد 28/7 اش خلصنا دي زانتيغي بونكير شنو لكم في هذا 10% فاش كنخلصوا دي زانتيغي بونكير 10% سو سون دي شارج نيت و لا تاكس ديالهم هو شحال 660 اذا تي في 60 TV récupérable de 10%. Pour le prélèvement, عندي نيت كاين 22/7 يعني تخلص 22/7 نمشيو
22 23 7 اش عندي تما افونس سير كوموند انا عطيت واحد لافونس على واحد الكوموند مثلا ياك نون فاكتوري باغ شيك ديال 28 07 نديكلاريوها كوم شارج ولا لا؟ علاش؟ حيت كاين ديفو دو فاكتوراسيون دابا راه شوف ملي كنا كنهضروا لك ساعه لونكيسمون قلنا ودي يعني الريغلومون هو اللي كندو ليه ياك ولكن عاوتاني خص يكون قلنا راه فين كيكون يعني لا ديدكتيبيليتي دي تي خاص يكون بياس جوستيفيكاتيف اللي هما لي فاكتور ماشي بالضروره زعما يديروا في الشهر ولا كذا ولا كذا يديروا في اي شهر غير المهم راه كاين الفاكتور وخصو يكون يعني امبوزابل يعني سومي على شون دابليكاسيون تيبيا وخصو يكون لي à l'activité de l'entreprise. هادشي كله غتلقاو في الفيديو رقم 2. تفرجتي فيه؟ مزيان هذا المهم خدتي واحد الفالور اجوتيك قلنا ودي يعني خص يكونوا هاد لي كونديسيون باش نقول راه هادي كنقولها ديما اللي على اكتيفيتي ديال لونتربريز امبوزابل يعني ملي كيكون اكزونوري ولا اورسون عنده كاركتير سيفيل ما كنحسبوش وخاص يكون لي بيس جيستيفيكاتيف اللي هي الفاكتور هنا ما عندناش قال لك ودي نون فاكتور انا دابا في لونكيسمون اللي كيهمني هو البيمون الفاكتور دار ما دار ماشي مشكل ولكن هذه راه نون فاكتور كاع يعني ما غاديش تكون فاكتور اذا كاين ديفو فاكتوراسيون ما عنديش الحق انني نديكلاريها علاش كاينش واحد الكونديسيون اللي هو لا نيجاتيف ما كاينش شنو كاينش البيس كاين لا ديدكتيبيليتي ديال تي في ما كنهضرش على لي شارج وحتى لي شارج راه كيبغيو بيس جيستيفيكاتيف كاينه خصهم يكونوا ليا ليكسبلوطاسيون دو لونتربريز وعندهم بيس جيستيفيكاتيف وفي ليكزيرسيس كونسيرني ما كيهمناش واش فاكتور ولا كيفيرون اسمعني سمعتي ماشي دابا هي كو كانت فاكتوراسيون كاينه ما كيهمنيش انا الشهر فاش كاين المهم غير تكون كاينه بما انه كاين ريغلومون تي في ريكوبيرابل فهمتي هاد الكلام هنا كاين ريغلومون ولكن الشرط اللي ما متوفرش انه نون فاكتوري اصلا كاع ديفو فاكتوراسيون ما كاينش شي بيس جيستيفيكاسيون هذا ما يحسبش ما عنديش الحق انني نسترجع كيبيع على شي حاجه ما فيهاش بيس طبيعة الحال كتعملها في كلشي شنو ثاني؟ ثلاثة وعشرين دار سوقاش 23 7 اش قال لك خلص تيفيا يلا خلصها غير دابا تيفيا ديال الماي واش كاين شي تيفيا على تيفيا واش انا غادي نديكلاري تيفيا حيت خلصت تيفيا ها كيف واضح كاين شي حوايج كيكونوا باينين بقات لنا اخر حاجه 24 25 7 اشنو دار شرا لي زومبالاج نورمالمون لي زومبالاج فاش كنستعملوهم يعني اللي هي اكتيفيتي ديال لونتربريز كنديروهم باش نغلفوا بهم لي برودوي نومبالاج كيفاش كيقول لهم نديرو لومبالاج لي برودكسيون داخلين في اللي يعني راه امبوزابل دي زاشا اللي هي لاكتيفيتي ديال لونتربريز
صافي درك ياك ما عنديش شي ديفو ولا شي حاجه غير خصنا نرد بالك انه واش شيك دو 60000 درهم دو ميم جور لو غوليكا تريت حتى ل 25 8 فهمتوا ولا لا؟ ما فهمتوش؟ شيك راه خلصنا غير 60000 درهم لو غوليكا غيتخلص بالتريت فين تا؟ 3 شهر 8 يعني غنديكلاريو غير 60000 إلا خديتي أو قتل نورمالمون عطينا لي مونطون اون تاكس الشيك دو 60000 درهم إذا كان الشيك غتكون تيتيسي هذاك الشيك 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 كيكون تيتيسي ما تكونش اون تاكس نرجعو أو قتل في السيفي يعني غادي يكون شحال اون تاكس 50000 درهم و 10000 تيتيس تيفيا شي تيفي 60000 درهم كسبها بحال هكا شيك دو ميم جور دابا علاش انا ما كتبتش هنا 60000 حيت هو دابا نورمالمون 100000 الاولى راها اور تاكس ياك ولكن ملي وصلنا هنا فاش كيقول لك الشيك دو 60000 درهم الشيك ما يكونش فيه مونطون اور تاكس يعني مجموع فيه كلشي مكتوب اور تاكس في التيفيا اذا خديت انا ديك 60000 درهم قسمت عليها 1.2 نعطيك 50000 كاش 60 وتقسم على واحد على جوج غتفضل 50. لا غير حيت ما عطيناش لي مونطون تيتيسي باش نبينهم ليه ديرها له هنايا تبينها له شوفي اي حاجه بغيت ديمونطريها في لوبسيرفاسيون بحال هكا تاخدي ليها وديرها 60000 نقسم على 1.2 كتساوي 50000 هكا اور تاكس صافي بان دابا غتولي 50000 اور تاكس دير بها 0.2 تعطيك 10000 درهم ديال التيفيا سالينا لي بيي ياك هو دابا نجيو للتيفيا ديريكسيون 60 10000 هادي فاش لقينا 50000 راه 60000 قسمنا على 1.2. هاي شي درت شنو درتي انت؟ هاي 50000 هادي شنو يتساعد هادي لا اللي حدا هادي 60000 غير جات هادي بحال هكا هذيك 100000 لا 60000 غير نسخات ما 60000 هاي صافي وهذه اللي تنبيها خمسة شحال التوتال دابا؟ شحال لقيتو؟ 35 انا كنت 56 شحال؟ انا كاع شحال كاع ما كاين 55 واخا عندك 30000 ياك 200 غنزيد عليها 200 1600 غنزيد على 1667 400 زائد 479 زائد 1218 زائد 13200 ياك هذيك ياك درنا زائد 66 زائد 10000 56 56 830 كلشي بقى 56 830 الوغ ديجا حسبنا تيفي فاكتور غندير بحال هكا تيفيا دو ديال لو مون 7 هي التيفيا فاكتوري moins TVA récupérable ديال لو مون 7 اذا ناقص 28 شحال الاول بدا 28 70000 تيفيا اللي ديجاجيت من لي فونت اقل من تيفيا اللي خسرت على لي زاشا 56000 و 830 هاد دابا واش غتكون تيفيا دو لا غتكون كريدي دو تيفيا غتكون سالبه اللي هي ناقص شحال 28 28 130 هاي
ملي كتلقاه ناقص ما بقاش تي في ديالو، ولات كريديت دو تي في. يعني ملي نمشي سميتو الشهر الجاي نبغي نديكلاري، خاصني نقول تي في مثلا شهر 8 الا بغيت نحسب تي في ديال شهر 8 غنقول تي في فاكتور ديال شهر 8 ناقص تي في ريكوبيرال ديال شهر 8 ناقص كريدي دو تي في ديال لو مون 7. بالنسبه للديكلاراسيون الا كانت كبر من مليون درهم كتكون مونسيول كبر من او يساوي، وإلا كانت اصغر من اكستراكسيون كتكون تريمستريال. الديكلاراسيون باش نقول مونسيول ولا تريمستريال، الا بغيت نقول مونسيول خص يكون شي دافير كبر من مليون ديال الدرهم. 10000 درهم مليون سنتيم. 10000 درهم شحال هي 10000 درهم؟ هي مليون. إذا كانت صغيرة اكستراكسيون تكون تريمستريال. هذاك اللي تاخذ على شي فوا. صافي دونك ستوب الفيديو كان معكم تاع ديري تيرمين.